تلحق مناسبة تاع مولود تاع كدا، انت كنت انت وخوك كدا تلقى روحك عيد كبير، عيد ما فاهم. هذا خوك صغير؟ هذاك الاولاني يا اختي، الاولاني. هذا. هذاك. ما فهمناش ولا انا دوك ما بيش ولا ني حي ولا ني ميت. عندي مرا بصح والله ما انا بالي ولا عندي صح مرا، نرقد خويا نوض خويا مانيش فاهم، ما نروحش لدارنا بزاف باش ما تفكرش يما خويا، غير في التليفون ماناش فاهمين. كي تهضر السلطات العليا، السلطات، انا الله يرحم والديكم يا الناس الفوق شوفوا الناس لتحت، هذا ما كان. والله ما انا طالبين حاجة. بارك الله فيك يا ناس.